السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. اسمي سماء إسلام محمود، طالبة بالصف الرابع الابتدائي بمحافظة الإسماعيلية. يسعدني بل يشرفني أن ألقي على مسامي حضراتكم إطلالة من الهمزية النبوية لأمير الشعراء أحمد شوقي. يا من له الأخلاق ما تتوى العلا منها وما يتعشق الكبراء، لو لم تقم دينا لقامت وحدها دينا تضيء بنوره الآناء. زانتك في الخلق العظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكرماء، أما الجمال فأنت شمس سمائه وملاحة الصديق منك آيا، والحسن من كرم الوجوه وخيره ما أوتي القواد والزعماء. نعم اليتيم بدت مخايل فضله، واليتم رزق بعضه وذكاء، في المهد يستسقى الحياة برجائه وبقصده تستدفع البأساء. فإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنواء، وإذا غضبت فإنما هي غضبة في الحق لا ضغن ولا بغضاء. لما تمشى في الحجاز حكيم فضت عكاظ به وقام حراء، أزرى بمنطق أهله وبيانهم وحي يقصر دونه البلغاء. حسدوا فقالوا شاعر أو ساحر، ومن الحسود يكون الاستهزاء. يوحى إليك الفوز في ظلماته متتابعا تجلى به الظلماء. دين يشيد آية في آية، لبناته السورات والأضواء، الحق فيه هو الأساس. وكيف لا والله جل جلاله البنا. يا أيها المسرى به شرف إلى ما لا تنال الشمس والجوزاء، يتساءلون وأنت أطهر هيكل بالروح أم بالهيكل الإسراء. بهما سموت مطهرين كلاهما، نور وريحانية وبهاء. ما جئت بابك مادحا بل داعيا، ومن المديح تضرع ودعاء. أدعوك عن قوم الضعاف لأزمة في مثلها يلقى عليك رجاء. أدري رسول الله أن نفوسهم ركبت هواها والقلوب هواء، متفككون فما تضم نفوسهم ثقة، ولا جمع القلوب صفاء. رقدوا وغرهم نعيم باطل ونعيم قوم في القيود بلاء. Thank you.
لعلني أسعد الحاضرين بسند لأنها تمثل امتدادا رائعا للإلقاء الجيد الجميل والانفعال مع المعنى، ليس فقط إلقاء، نعم انفعال مع كل كلمة. الغضب تعطيه غضبا والراحة تعطيها راحة، والجمال والإبداع في إلقائك يا سما كما هو في وجهك الجميل. ما شاء الله عليك، ربنا يحفظك. لا أنت هتيجي تنازعيني وتنافسيني حضرات الندبة. وفق يا رب لأسرتها الكريمة ولمدربها ومعلمها فن الإلقاء أستاذ خالد سعد طبعا. والله والدها هو صاحب الفضل. ربنا يا ربنا يبارك فيها يا رب ويخليها لك. يجاهد في زمن المحن. ربنا يبارك فيها ويخليها لك ويجعل مجهودك فيها يا رب بخير ويجعلها قرة عين لك في الدنيا والآخرة. إذا شوفي الثانية يا سما. تمام إن شاء الله يا حبيبتي موفقة. تحية زمنية. هيلا يا الله، هيلا برافو عليك.